السلام عليكم يا اغلى المتتبعين، كي دايرين؟ عواشر مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والعافية وباش تمنيتو ان شاء الله وبزياده الرزق. هذا النهار ان شاء الله بغيت ندير لكم الفقاس المسوس المغربي. غنحتاجو 5 البيضات، نص كاس ديال الجنجلان منقي، نص كاس ديال الزبيب مقطع. هنايا هانتوما انا غنوريكم دايرة اللوز ودايره كاوكاو والكركاع وال pistache. هادوك الحاجة خديت منها شوية شوية وفزكتها بها باش تساعدنا دغيا في التقطاع، وزلافه الزيت وزلافه سنيده وجوج خمارات، وهانتم على قد حموصه ديال الخميره معجونه، ونص كاس ديال الماء، وهذيك الطريقة ديال الملحة هانتوما تشوفوها، والطحين على حسب الخليط، ما نقدرش نقول لكم شحال. غنديروا هذيك 5 البيضات. هاد الفقاس راه تيجي زوين، تيجي مقرمل وغزال. نتمناو من سيدي ربي تجربوه وتعطيونا الاراء ديالكم. دابا غنكملوا البيض، نديروا القوام الاخر الزيت وسنيده. طاح لي داك الطريف انا غنحيدو. زلافه سنيده وزلافه الزيت. وغتستغربوا من هاد نص كاس الماء. هاد نص كاس الماء هو تيخلي الفقاس يكون خفيف من الداخل، ما يجيش مدقص. هادي كانت شي وحده تديرها في ال pâtisserie هي اللي قالتها لنا، باش الفقاس ما تيجيش مدقص من الداخل تنزيدو ديك نص كاس ديال الماء. انا هذيك الطريقة ديال الخميره معجونه وهذوك جوج خمارات. هادشي غنخدموه مزيان، كل ما خدمناه مزيان تيطلع الفقاس زوين. هانتوما كما تلاحظوا غنخدم هادشي مزيان بس بيدي تتجانس جميع العناصر. نتمناو تدخلوا عندنا القناة وديروا لنا abonner و like وتشجعونا وتبارطاجيو مع الاهل والاصحاب اللي تعمل الفائدة. وكل ما شجعتونا مزيان تنعطيو المزيد والمزيد. ملي تنشوفوا القناة هابطة ما بحال تنقولوا كتافنا تيبردوا. نتمناو من سيدي ربي تشوفونا وتشجعونا وديرونا abonner وتبارطاجيو مع اصحابكم وعائلتكم. هانتوما كي تتشوفوا انا غندير هذاك الجلجلان والزبيب، توا نخلطو مزيان معاهم. غير صدقوني هاد الفقاس راه تيجي غزال. انا رميت كاوكاو واللوز والكركاع وال pistache، خصكم تفزقوه حيت تيسهل عليكم من تيطيب الفقاس وتجيو تقطعوه طريفات، تيساعدكم في التقطاع، ما تيجيش قاصح والفقاس ما تيتهرش. انا غنبقى نزيد طحين شوية بشوية وانا تنجمع. هانتوما كما تلاحظوا نتمنوا تجربوا. واللي ما عندوش اللوز ولا الكركاع ولا البيستا دير هي الجلجلان والزبيب بركة، بلا ما يدير الشيء الاخر. هي انا كانوا موجودين عندي وقلت نشاركوا معاكم حتى بالجنجلان والزبيب حتى هو. راه انا نسيت ما درتش النافع، راه تيجي فيه حتى النافع، حتى المذاق ديال النافع تيجي مزيان. نسيت انا ما درتش النافع. ولا دير هي الجنجلان والنافع ولا هي الجنجلان والزبيب، اللي عندكم موجودين في الدار ديروه. ديروا جميع المقادير وديروا داك الشيء المكسرات اللي بغيتو نتوما. انا تنجمع العجينة بشوية بشوية. انا تندير الطحين ونجمع ونشوف واش خاص الطحين ولا ما خاصش. من بعد غنوريكم كيفاش خصها تكون العجينة ديال الفقاس. العجينة ديال الفقاس ما خصهاش تكون قاصحة، ما تتكونش قاصحة العجينة ديال الفقاس، تكون لينه باش تيجي الفقاس زوين. الا كانت قاصحة في الطياب من تجي تقطعو غيبقى كله تيتفرتت. نتوما تنزيد الطحين بشوية بشوية. ها نتوما ها هو فاش تجمع ليها. نتوما شوفوا كي تنوريكم العجينة لينه ما قاصحاش. تنعاود ناكد عليكم العجينة ما تكون ما قاصحاش. انا فرقته على 4. ديال les godins باش غنلوي شي بشي. هانتوما ولا كانت بانت لكم شي لوزه ولا شي كاوكاوه خارجه دخلوها لداخل ولويو les godins. هانتوما كما تتلاحظوا تنقادو مزيان وغنديرو في الطاوه. نديرو الثاني، غنديرو نفس القياس. ملي تنشوفو القياس كبير تنقصو منه باش يجي قياس واحد. ما نعاود لكمش على هذا الفقاص كي تيجي زوين ومقرمل مع داك المكسرات اللي فيه حتى هما تيعطيوه بنه وتيزينوه. وراه سبحان الله العظيم الفقاص المغربي راه تيكون في اي دار وراه زوين، تيجي مع شي براد اتاي ولا كاس القهوة راه تيجي غزال شهوة منه. تلوهم كاملين وتنقادوهم تقاده وحده، الا بانت لينا شي حاجة ماشي هي هذيك تنقادوها بيدينا. هذا بقى لي شوية العجينة غندير كودان صغيور حتى حاجة ما تطيح. هانتوما هادشي اللي خرج ليا الفقاص تنقادو بيدي كما تلاحظوا وتنضغط عليه من الفوق. هانتوما كما تلاحظوا ضروري تضغطوا عليه من الفوق. هانتوما ونقادو من الجناب، نضغطو من الفوق ونقادو من الجناب. كل ما قاديتي تيكون مزيان، تضغطي مزيان من الفوق. ومن بعد انا ما تندهنوش بالبيض، تندير له شوية الحليب وسميتو الكاكاو. هانتوما كما تلاحظوا ما تنديرش انا البيض، تندير الحليب وكاكاو تيجي احسن من البيض وكاكاو. تندهنو هاد les godins ديال الفقاص مزيان من الجناب من جميع الجوانب كما تلاحظوا، تنمسحوه مزيان بهذاك الحليب وكاكاو. هاد القضية ديال الحليب وكاكاو احسن زعما من هذيك الزفوره ديال البيض. نكملوا هاد les godins بهاد الكاكاو والحليب. جميع اي جنب بان لكم ما مقيوس بهذا الخليط تتعاودوه مزيان، يعمر مزيان بهذا الخليط. ومن بعد تناخذوا الفرشيطه ونزوقوه كما بغينا، تنبداو نشرطوه باش يعطينا داك الزويوقات ديال الفقاص من الفوق. نتوما غتلاحظوا كيفاش غندير له. نتمنى هاد الطريقة تعجبكم وديروها. انا خديت الفرشيطه غنبدا نشرط من الفوق، نتوما كما تلاحظوا هكذا. بغيتو ديروا هكا شريطات عادي ندير بغيتو ديروا لهم داك الزيكزاك ديروا على حسب كل واحد وكيفاش تيبغي الزواق. ومن بعد غندخلوا الفران سخون، نسيت حقا راني غناخذ الابره وغنتقب من الجناب كما تلاحظوا، غنتقب الفقاص كله باش الفقاص ما يتنفخش ليا ويتفرقع، حيت الفقاص الا تنفخ وتفرقع من تجي تقطعيه. كله تيتفرتت. من الاحسن ديروا هاد الطريقه، خذوا ابره هانتوما كما تلاحظوا او دبوس وتقبوه مزيان هذاك الفقاس من الجناب مزيان. عفوا، مزيان ديروا هاد الطريقة، ما تتخافوش من الفقاس كاع يتفرقع من الفوق. نتوما كما تلاحظوا انا ندخلو الفرن. المهيله تكون العافية تكون مهيله من التحت. غير عندي فرن غازي. هانتوما ها هو طاب، شوفوا هانتوما كي محمر من التحت، كي جاي مزيان، طايب مزيان ومحمر مزيان. هانتوما كي تلاحظوا. دابا شنو غندير؟ غنشد دره غنفزقها مزيان ونعصرها. ضروري ديروا هاد العملية، تعصروها، تفزقوا الدرة وتعصروها باش هذاك السخونيه وديك البرودة ديال الدرة ترجع على الفقاس. هانتوما كما تلاحظوا. وغندير فوق منها ميكا باش هذاك الفقاس يعرق، وهاديك الساعة تيرطاب في التقطاع، تيجي ساهل في التقطاع. هانتوما كما تلاحظوا غندير فوق منه ميكا وغنغطيه وغنخليه ساعتين، ومن بعد هذا غنقطعو ان شاء الله وغنوريكم كيفاش. نتمناو درنا like يعني ما تشجعونا ان شاء الله. هانتوما ها هو الطريف راه تفرست لي. انا تقبطوا موس يكون ماضي وتقطعوا به الفقاس. انا حيت كان عنده شوية الموس قصير، من تنجي نقطع الفقاس يتفرست ليا من الجنب. خصو يكون الموس شوية طويل ويكون ماضي. هانتوما كما تلاحظوا ها هو الفقاس ديالنا. هانتوما شوفوا هذاك الطريفات ديال المكسرات، كاوكاو واللوز والكركاع وال pistache. انا تنوريكم شوفوا كيفاش تيجي. ها هو الفقاس ديالنا فاش طاب. هانتوما شو كي داير، محمر مجمر، اللوين فيه ذهبي وزوين. هانتوما شو كي تيجي، يا سلام، لا مذاق ولا شكل ولا كلشي. نتمناو سيدي ربي تجربوه وتعطيونا شي تعاليق زوينة، درنا abonner و like وتشجعونا. وعواشر مبروكه ولا يخطيكم الى فيديو لاحق ان شاء الله، وشكرا.